محمد، طالبك انك تصلح بيني وبين اخوي بودويش. يا مريض لا تفشلني وياه، ذاك اليوم قلت لي البارح قلت لي كذا وفشلتني وياه. لا لا هالمرة ما فشلتك، بس صالح بيني وبينه، طالبك. اكيد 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 يا ابو محمد، عطنا راسك ابو دويش. ما اقدر فيك تساوي، يلا خلينا نشوف. الله يوافقك يا ابو محمد، الله يوافقك. السلام عليكم. انا جايك يا ابو دويش متاسف، وجايب معاي طالبينك طالبينك، كلنا طالبينك، كلنا طالبينك. قاعد تبص الوسيط، تبص الوسيط، تبص الوسيط. انت وش توصلت لنفسك؟ توصلت لنفسك، انت توصلت لي. سامح خلاص، قبل وجهك، لا قبل وجهك، لا تجيب لي. يلا نزل راسك، نزله. اخ يا النذل، تحب راسي؟ بدل ما تحب تحبه. لا تحب راسي؟ احب اشوف. ترى لو ما تحب يا مريضي. ايه انا ما برضى عليك خلاص، ولا بكلم. اشوف اشوف. حب راسي. شفت يا شباب شاهدين عليه؟ انا رضيت عليك يا مريضي. خلاص يا حب راسي، حب راسي، حط راسك، حط لحيته كذا. لا حبيت راسك، لا تطاول لا توي تطاول. عارف انك بصراحة تستهزئ حبيت علي. راسك، اشوف اشوف، نزل راسك، اشوف اشوف، جيب راسك. اجيبك على وجهك، جيب راسك، خلنا نبوس على خالص. يلا خلاص. اي بس خلاص، صفينا صفينا، صفحة جديدة. اي الحمد لله يا مريضي. تفضل تفضل. هذا رقم 12 اللي نتراضى من امس لليوم. عظيم خلاص. حب راسي، ابشرك. ايه خلاص خلاص، عاد لا تطولها، عاد لا تطولها.